بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نصلي ونسلم على أشرف النبيين والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، معيتو بكيو أساكو الديابنا فنما صوم بيسه تنيمي صوم يا نهيني نمي كد عباداي يلي سبحانه وتعالى يمي يكويتا سنم هنا يمي يلا ككيه هن عباداي يلي سبحانه وتعالى يمي الصوم لي وأنا أجزي به. صوم يمي قبقحسا كاهل لو تويتايو يهي جرس عبادك بريس يكويتا يهي صوم يا نما يلي أمانه اللي هي بريه ويسرها نجاي تنيه دحيرو فرده تنيم تهمو كمكعكو كابيسا كافن عسا كاتجله تنيمكي صومو دحرسانا فردين صوم بيسم محكي النه تنيمي صوم الدفن عتما محكي النمي نارجين فردتين تهمو كمكعكو صوم سنامك بيسا تنيه حاجيدتا يبنكي ياكم يحق له إنك هي أخمي عبي يكينه نينمي ويسرها صوم سنامك بيساما يلي سبحانه وتعالى في القرآن اليمين وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. إيه تآية تسحسيه تنمي يخمينه يا عبينه نينمي ماحي بدعيت أيام ماحي يبعن فنها ويسرها نمم ماحي يبعن فنها يخمينه يا عبيني تويسا تو ماحي يبعيك ودرلي ثم أتم الصيام إلى الليل إلى برف فنها ويسرها دود كادود سانه ينينمي آية تسحسب تو مسبته مخمك ما عبكو سورانه ينينكن مخمك ما عبو حبالي هبكاتك كينمو مثلا ادي صوم عمبه ادي عمساه هندورتا حبالانا يخمينه يا عبين تني يلي فرميت عليه الصلاة والسلام يمين من أكل أو شرب يلي فرمن نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه يلي فرميت عليه الصلاة والسلام حبال له يخمك عبي كهنه النمو يسي صومو أجلبا يدودو سياهي يلي كايسكم يلي كايفعي تو يثبته يخمه يا عبيمه حباركاتك هون يخمه يا عبيكي هون هنا يعارجه لويتي يسي فايدتي يخمه يا عبيكاتك كي ويسرها صومو كاكا يدقله هون هنا كادر كسيني دركت كايسكميني يفعينكي ويسرها كاكا متى الدقيلة وسو كسي فايدي سيدوري تي أخمها عبيمي سبتي دركت كافيس أسكمي يكيني تنا كادو مكمك ما عبو ويلوي حيلو تنيه تنيه توم حيانا ماي فيتامين إربا هايسيتي دغرا تدعي تحتنيه تن فيتامين إربا هايسيتا كاتككي فريقي تكاي بيا سنك بيو إنما يكيه رمضك بيو فريقي تك بيا مكمك ما عبو حكم ليه دغرا تدعي تحتنيه تنين بيا كاتككي يومه يعبين دعسيتا هاي صوم كافتا تقلين دعس هنا ما يكي دغرا تودي على سنه تن إربي ويسرح دايره كاي حين هي تككاتك ون البياه هني بلي صومو كاكا ميدغين نمي هايته ويسرها في دو حقلي برلو في دي انغلي كاتككي رمضان هلعو صوم كاك يدغيله كاك يدغيله دبو كني ويسرح مكلد كاتب بريه إني كايته نعس الرساماي نعسو أنا وايته هنا ما يدح الرسامال لواكاتككي نملسا 60 كتات يفنا تفترق كلها سوما هني مي تو عافيتك ربنا تكي عافيتك الدب ولا لون تككاتكي سوما عافيتك دودي واكاتككي لحتم مسكنتو أدوبي ساه يسكمين لحتم مسكنتو يسكميه تها مجوه اللي كلمة تها اللي واقعتك لحتم مسكنتو أدو بسهني ما اللي واقعتك يسكمي ما اللي ويكي
تكالمتن يلي فرميت لنا كهيميتينها عليه الصلاة والسلام أنو بيها حكمته عدي محاي وعدي إني بار لميته تو عدي يلي فرميتي تماسي دي حمد عورسك وعدي تحق تمدوداي إنكي قبك مدوداي ويسره نعس حرس مدوداي نم نهايته ويسرها عافيتك ألسا نملسا سومانه مدوداي سيدو حيته باحات الدجنة يوجح هيني هم بريميانا يبارو هذا المدينة هذا توعد يلي فرميت عليه الصلاة والسلام إسهرين كاي حيه دمبيل كاي حيه ويسرح تمير كاي سنان كابهتي تندمبيلي يوك لفت مرة كحي مرمي يعدي سبره مرة سكما هي يلي فرميت عليه السلام تو يثبتي تولي وهيني هني النمو تكلمتنا يعني سيدو حيته الليتان سيدو حيته الليو سن اللسان هنيني هنما بيكسب بته لكن يثبته الليو قادر كسكاتككي ونلا ما يفتراي لكن إسي سلسة في رأس تربه إسي سلسة كاتككي يفتره حديثك دور سلها كاتككي دور تو ويسرها أول سكيا يا كاتككي كادو يفتره كاكي قال هي من كيف تفتره أفطر الحاجم والمحجوم يلي فرميت عليه الصلاة والسلام إنما آلات كاكي يعيها إنهم آلات كاكي يعي أفكاكي أفد هوا كاتككي ونمو ما يفتره أنا ما تنمي لكن أسكو يفتره إنما عبلا يحكاتك كادو إسعافه يحيه سكبلا كاتككي ويسرحتون الكادو فتره كاتبره تنها شهوات كاكي وعكاتككي أبال سوك فوغانيك ويسرها تنه أو فيلم وجيتك مثلا وما فيلم وجيتك تنه لا شهوات كاكي وعكاتككي لناعتك له كاكي وعكي يفتره كاكتا كمعناه كاكتا الدقيله أنا صوم كاكتا الدقيله هنما ديناعتا سواوعته ويسر سواوعته شهوات كاكي وعكاتككي ما يفتر أكا ما يفتر دورته سيدورته أبيه بالسبب برا ميانجلي عبلا باهي هنما ولا أكتك كاتككي ويسرها صوم تيتكي يدقله يعني رمضان الدورتاي تنها يلي فرميتي عليه الصلاة والسلام إنما الأعمال بالنيات هي مثبته نياك أفتره يا نم هايستكاتك مثلا صوم كلا كاتك صوم كلا هي أنا نيال باهي صوم أجله هي أنا باها كاتك تخمي وامه تعب وامها نيالا نيا إسكي جلكي صومتين يا جلك كاتك يفتره أساقي أنغاروا ويسرها أجد إنك ياديه إن شاء الله رعتيه تاني دتا غير سحرة علينا الله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.